خلاص زين. اقول لك شو توجه رسالة للمين؟ شو تقول له؟ اقول له خلي المرشحين يجي يشوف نفسه حوالي. خلي مثنى عبد الصمد يشرب الماء موسمين تقول تنكر. قاعد اصور فيديو تدري شو ورايا؟ اقول لك اقول لهم خل مثنى عبد الصمد يجي يشفط الماء هو كبير. ارويل لا توقفني. ارويل الموبايل قاعد بالماي. ارويل ونسك ونسك ما جايبه وياك. هسه شوف المقطع. والله شوف المقطع على دز ابو عمر دز ابو عمر دز ابو عمر. شوف قرصة حصل مال بايسكلات مو مال طوبة. شوف البايسكلات كابتن شوف. خلي جاي ياخذ فرع بقت عليه. فرع هذا البايسكل صدق وياه. بس لازم ناخذ منه حجز. باقي خطيه المرشحين شبعوا ماي. خطيه الله يرحمهم. الو باوع حتى المازنجر قام يشتغل. يلا روح كابتن. والله قلبتنا الا شعره.